طبعا كلنا سمعنا من شويه عن رحيل كابتن خالد بيبو عن منصب مدير الكره في النادي الاهلي، ولازم كلنا كاهلاويه نقول شكرا كابتن خالد بيبو، لان كابتن خالد بيبو انا في حياتي او من سنين طويله ما شفتش حد في منصب بيعتذر ان هو يكمل في المنصب بتاعه، خصوصا ان هو الراجل محقق نجاحات. الراجل تقريبا واخد كل حاجه، الراجل واخد دوري ابطال افريقيا وواخد دوري وواخد كاس وعامل نجاحات كبيره جدا مع النادي الاهلي في الفتره بتاعته، ورغم كده الراجل بيقدم استقالته ومجلس الاداره بيوافق على الاستقاله، عشان طبعا كابتن خالد بيبو في الفتره اللي فاتت كلها اللي مسكها اتعرض لضغوطات كبيره جدا، وخاصه من جماهير النادي الاهلي، لانه جاي بعد اسطوره من اساطير المنصب بتاع مدير الكوره في مصر اللي هو الكابتن سيد عبد الحفيظ، اللي بعتبره واحد اسطوره من الاساطير اللي جت في تاريخ مصر في المنصب دوت بعد الكابتن ثابت البطل. فطبعا صعب جدا ان انت تشتغل في اجواء وانت جاي بعد راجل بحجم الكابتن سيد عبد الحفيظ، ولكن الراجل قدم مهامه بمنتهى الجديه 10/10. الراجل واخد كل البطولات تقريبا اللي شارك فيها مع النادي الاهلي، ورغم كده الراجل الناس قالت له احنا مش عاوزينك تكمل، قالوا لهم خلاص شكرا انا هعتذر عن المنصب دوت وهقدم استقالتي ما دام انتوا مش عاوزيني، لان انا جاي اخدم النادي وماليش اي مصلحه غير خدمه النادي. ما دام جماهير النادي الاهلي مش حابه ان انا اكمل في المنصب دوت وعماله تعمل عليا ضغط كبير، خلاص شكرا انا مش هكمل في المنصب بتاعي واعتذر عن المنصب بتاعي. فالحقيقه كابتن سيد عبد الحفيظ مثال لازم تتضرب بيه المثل في كل حاجه، في الاخلاق، في المهنيه، في عدم طبعا المصلحه الشخصيه، لان الراجل محقق زي ما قلنا نجاحات كبيره جدا مع النادي الاهلي، ورغم كده الضغط كان عليه كبير، ورغم كده الناس قالت له احنا مش عاوزينك، قال لهم شكرا انا مش مكمل. في ناس بقى الفشل محاوطها من كل حته، زي اتحاد الكوره فشل مع منتخب الشباب، فشل مع المنتخب الاول، شفنا طبعا الفضيحه في الاولمبياد والخساره من المنتخب المغربي 6-0، فشل طبعا في الدوري ودوري عشوائي وما فيهوش اي تنظيم، ورغم كده الناس مكمله والناس قاعده وعادي خالص وما فيش مشكله، واحنا قاعدين ومكملين على الرغم من الانتقادات الكبيره اللي بتتوجه ليهم، وعلى الرغم الضغط الكبير اللي بيتعرضوا له ان هم يقدموا استقالتهم بسبب الفشل الكبير جدا اللي محاوط الكره المصريه من كل اتجاه، وكان سبب رئيسي فيهم هو اتحاد الكوره، ورغم كده اتحاد الكوره مكمل عادي، وايه يعني مفيش مشكله واحنا مكملين في مناصبنا عادي خالص. ولكن الكابتن خالد بيبو اول ما قالوا له احنا مش حابين ان انت تكمل في المنصب دوت، قال لهم خلاص شكرا انا بشكركم على الفتره اللي انا قضيتها معاكم، انا مش هكمل في منصب مدير الكوره. فالحقيقه الكابتن خالد بيبو لازما تقول له شكرا على اخلاقك، على مهنيتك، وعلى كل حاجه عملتها للنادي الاهلي والمكاسب الكبيره اللي حققتها مع النادي الاهلي في الفتره اللي انت كنت متواجد فيها.